السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبألف صحة وعافية ان شاء الله. ايوا هانا تبارك الله عليا والخمامس عليا يا لاله. نضحكوا شوية. المهم كنت جالسة ما بيا ما عليا والله العظيم في الخدمة. هادشي راه في الخدمة، هادي راه في ال centre اللي déjà راني شاركت معاكم وكنحط لكم des vidéos short مرة مرة، كاين اللقطات راكم عارفين. المهم ما نكثرش عليكم، غتصبروا معايا وما كرهتكمش تشاهدوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش حتى نتوما تستافدوا، علاش لا. المهم انا كنت déjà دايرة ميكرو قديم، يعني microblading عندي قديم، micro shading، يعني انا كنت دايرة ميكرو من القدام وال shading من الجناب، حيت انا ما عنديش الحجبان رقاق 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 واحد الدرجة خايبة. المهم دابا شي 3 سنين باش كنت دايرة، كنت درتو لراسي وراه فايت ليا شاركت معكم واحد الفيديو انني خدمته بوحدي، ولكن كنت درت deuxième séance بوحدي، يعني première séance دارها ليا واحد الاستاذ اللي كنت هو اللي كنت درت عنده formation. ايوا دابا قررت انني جيهان هاد السيدة غزاله ما شاء الله، هي اللي كتخدم معنا حنا الميكرو. واحد النهار كنت خدامه lissage واقترحت عليا، قالت لي لا راه خاصك تعاودي حجبانك، راه يعني مشى منهم وما بقاوش عاطين forme زوينة وهذيك. قلت لها راني عارفه، غير بغيتو حتى يطير نهائيا. قالت لي راه ما عمرو غتسناه يطير. قلت لها راني عارفه، غير بغيت انا ولو واحد النسبة كبيرة تمشي. قالت لي لا والو نعاودو لك. ايوا هنا فكرت مزيان ولقيت راسي خاصني نبدل ال forme، لحقاش ال forme اللي كاينه عندي لا علاقة، ما بقاتش عجباني وما جاياش ليا مع وجهي وعلى حسب l'âge ديالي. ايوا هنا بديت دابا راه كتاخذ ليا العبار. ايوا الناس اللي كيعايروني مرة مرة، مالك ما دايراش، ما كديري الزيف، مرة مرة كتحيديه مرة. شوفوا انا راه حال وعقل، حال وعقل. انا يلاه دابا اللي كان نستعد انني نبدا نولف انني ندير الزيف سميتو مرة مرة، ما فيها باس. المهم هاد الاخت جيهان تبارك الله عليها، هي راه استاذه، اول حاجة كتعلم البنات ال microblading. المهم غنخلي لكم الرقم ديالها في صندوق الوصف، علاش لا، حيت هي كدي بلاصة الا بغات شي وحده تصاوب في دارها ولا شي وحده عندها شي centre ولا شي صالون وبغات دير معاها بالنسبة، راه كدير النسبة مع الصالونات مع les centres. المهم غنخلي لكم النمرة ديالها في صندوق الوصف، اولا اللي بغات تمشي عندها، هي راه بنت المحمدية، سيروا عندها، حتى هي راه عندها واحد الصالون، الا بغيتو تمشيو عندها حتى هي راه تصايب لكم ماشي مشكل. المهم غنخلي لكم الرقم ديالها. المهم دابا راه بدات كتاخذ ليا العبار. المهم في الاول تفاهمنا على ال forme، انا قلت لها بغيت forme تكون مهزوزة، يعني تهز ليا حجباني، ما بغيتش forme. انا راه شبعات عليا ضحك. وهنا كنت كنعرفها بالقناة ديالي وكنت كنشكرها للناس، علاش لا، حقاش انا شايفه خدمتها وشفت الطريقة ديالها كيفاش كتخدم وتبارك الله عليها، خدمتها متقونه وعلى بال، يعني الا عطيتوها الحجبان ديالكم في امان، يعني تحط لك forme واعرة وكيف ما بغيتي. هنا صافي راه كطراسي ليا ال forme اللي تفاهمنا عليها بطبيعة الحال، وغتشد ليا ال forme مزيان وتاكد منها حتى نتيقنوا من ال forme، عاد ديك الساعة غادي تبدا في الخدمة. ايوا هنا صافي راه غادي تبدا البديه ديال الضربة الخطيرة. صراحة ما كنحسب والو انا اصلا، واخا دير ليا البنج واخا ما ديرش ليا، سبحان الله صبوره وما فهمتي، انا كنخرج من راسي ديك القضية ديال نبقى هي خدامه وانا عقلي معها، لا لا انا بعدا ما فياش هاد القضية. صافي هنا راه بدات ليا بال microblading، صراحة الله خدمتها زوينة وتستاهل، وانسانه طيبة. المهم كما قلت لكم اللي بغيتو النمرة ديالها غادي نخليها لكم في صندوق الوصف. وبالنسبة لهاد ال centre البنات، انا كنت خدمت فيه غير هاد الايام بين ما نشوف ليا صالون، حقاش انا ما كنخدمش في les centres بزاف بحكم انني تيكونوا les machines واسمو. انا عندي l'esthétique و la coiffe، يعني انا ما كنبغيش نتقرب في les machines، يعني ما فهمتي، انا كنفضل انني نبقى حدي في l'esthétique و la coiffe. كاين شي وحدين تيقول لك لا، حنا ضد هاد الفكره، خصك تعمقي وخصك، هي نتعمق ولكن ما نفوتش القياس ديالي تاني بزاف، نخربق راسي بشي حوايج اللي ما غاديش نقدر نخدم بهم من بعد. اللهم خليوني في l'esthétique و la coiffe، ندير épilation، la coiffe حتى هي ندير فيها كلشي، les coupes، coloration، balayage، هكا les mèches، ombré، عاود l'esthétique تاني نخدم فيها les faux ongles permanents، le gel، ال BAP، وعاود نخدم تاني épilation على حقه وطريقه. المهم البنات اللي فايتين جاو عندي ال centre عارفين خدمتي كي دايره، الحمد لله، بلا ما نشكر لكم راسي. هنا راه سالات ليا كما كتشوفوا الفورمة طلعت واعره. المهم شاركوا معايا كيفاش جاتكم الفورمه، واش عجباتكم الفورمة ديال حجباني ولا لا. هنا راه كتحيد ليا دوك les taches اللي بقاو ليا ديال الحجبان القدام، انا راه كضربهم ليا غير بالباش. انا ما بغيتش ندير الليزر حيت عارفه الليزر ملي كيتوشي ليا الزغبه راه ما كيبقاوش ينوضوا كما كانوا. انا قلت لها ضربي لي غير بالباش، انا كنت غندير الليزر ولا صافي انا فكرت انا قلت لها ديري لي غير الباج وصافي، لحقاش عندي غير les taches خفيفين، يعني ماشي شي حاجه. كاين اللي تقول لك لا من بعد راه غيطلعوا لك les taches من التحت ديال الحجبان اللونين. لا البنات، انا صافي حيت déjà طار ليا وما نبدلش ليا اللون، يعني اللون ما هربش ليا الخضوريه ولا الزروقيه، يعني ال produit كنت déjà خدمت به، خدمنا بال produit ديال مونيكا، يعني راه زوين، يعني ما كيزرق ما حتى حاجه، الحمد لله. هي راه شركة معروفة مشهوره. المهم بلا ما نذكر لكم شي اسماء اخرين حتى هما زوينين، هادشي اللي كاين. المهم هنا راه كدير ليا ال shadow، حيت انا الجناب ديال الحجبان ما عنديش، القدام عندي الشعر ولكن شوية خفيف، خدمات ليا poil ولكن في الجناب ما عنديش الشعر، واضطرت انها دير ليا ال shadow حيت انا déjà حجباني كما كتشوفوا فيهم راه خفاف. صراحة انا حبيت هاد الفورمة ديال الحجبان، حبيتها. ايوا المهم ما تنساوناش ب les likes، بالاشتراك في القناه. احنا الحمد لله اسره، عائله، ماشي تبارك الله اول مرة غنحط لكم. القناة راه كبيرة وراه جاية 4 سنين دابا وحنا دايرين هاد القناه، كنطلعوا فيها بشوية بشوية بالفضل ديالكم، نتعاونوا مع بعضياتنا، ما فيها بس. حنا الحمد لله كنحطوا لكم شي حوايج كتستافدوا منهم مرة مره. واللي بغات مثلا تستافد من ال microblading من عند جيهان تعلمها، راه كتعلم البنات bien sûr، مرحبا والف مرحبا، علاش لا. اللي بغات تستافد راه نخلي لكم الرقم كما قلت لكم في صندوق الوصف، تواصلوا معها، قولوا لها احنا من طرف عواطف قلو، وان شاء الله راه تيسر معكم ودير معكم ثمن زوين، علاش لا. هادشي اللي كاين. هنا راه كضربني تاني الحاجب الثاني، حتى هو كضرب لي les côtés ديالو. صراحة الله خدمة متقونه عندها، كتخدم بالعقل وشي خدمة زوينه. ايوا هذا مكان. والبنات انا هاد ال centre صراحة الله ضربت فيه شهر كما قلت لكم، شهر ديال الخدمه. دابا يلاه جلست، غنشوف شي بلاصة اخرى اللي تكون قريبه ليا للدار وقريبه لبناتي، حيت ما بقيتش نستحمل البلايص اللي بعاد، البلايص اللي كيكونوا لي بعاد على الدار ما بقيتش كنستحمل البعد بحكم l'embouteillage والطريق واسمو، صافي ما بقيتش كنقد على البلاصة اللي بعيده. ايوا هذا مكان. ايوا هنا الحجبان بداو كيتقشروا يا لاله، هنا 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 شوفوا. المهم بداو كيتقشروا ليا دابا، وباقي ليا واحد شوية من سميتو الحجبان الاولين، les taches ديالهم ها هو باقي كيبان واحد شوية هنايا. دابا راه بداو كيتقشروا ليا، ها نتوما عرفتي دابا 3 ايام، دابا كملت 3 ايام. ايوا هذا مكان. المهم جلست ارتاح شي شوية من الخدمه، من بعد عاد نقلب، ومن بعد غنحط لكم واحد الفيديو حساس على هذا ال domaine هذا والناس ديالو. انا غادي نعاود لكم مزيان، عرفتي كاع المواقف اللي كيوقعوا ليا، المشاكل اللي كيوقعوا ليا في الخدمه، اقل الاسباب، ابسط الاسباب، يعني بنادم فهمتي. المهم غنعاود لكم مزيان. وفهمتي، انا ما غنخيبش الصورة ديال ال domaine، وانما غنعطيكم les détails. الناس اللي باغين يديروا هذا ال domaine غيشوفوا السلبيات والايجابيات اللي غادي يلقاوهم. بطبيعة الحال كله زهره، ولكن انا غنقول لكم زهري وفاش طيحني. عرفتي، كل صالون ونقول لكم المواقف اللي وقع ليا فيه، فهمتي، سواء مع الدريات، سواء مع مالين الصالون بحق ذاتهم. ولكن انا ما كنلقاش المشكل الكبير اللي كيكون عندي هو مع الناس ديال الصالون، يعني مالين الصالون، فهمتي، اغلبيه. ولكن النسبة القليلة كتكون اغلبية عندي تتكون قليله مع البنات اللي كاينين في الصالون، صراحة الله. المهم حتى من بعد ندير لكم شي فيديو خاص بهم. المهم دابا عطيوني غير الراي ديالكم في الحجبان. دابا كنت لكم في موضوع، رجعت لكم موضوع اخر. المهم حتى من بعد ونعاود لكم. قولوا لي ها نتوما كي جاتكم forme، واش بينات لي عينيا ولا لا؟ انا حقا الصراحة الله، هذيك ال forme اللي كنت دايرة الاولى كانت دايرة ما جاتنيش مع عينيا، وانا عينيا ماشي كبار، عينيا بطبيعة الحال غير صغار. داكشي علاش كنقول نبدل ال forme. طلعت لي في راسي، راسي طلع ليا في راسي وراسي طلع في راسو. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا المهم نتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم، وما تنساوش les abonnés بطبيعة الحال، شي j'aime، شي commentaire يكون زوين بحالكم. راكم ما بقيتوش المهم كتدخلوا تشاهدوا وما كديروش les likes، لاحظتها فيكم. المهم ان شاء الله من هنا لقدام نبقى نحط لكم فيديوهات زوينين. علاش لا، رحنا الحمد لله اسره وحده، عائلة وحده. بطبيعة الحال اي حاجة كتكون زوينة كنحطها لكم. هذا ما كان، السلام عليكم، شي فيديو اخر ان شاء الله.